عدي البحيرة، هذه بحيرة ليش اسمه كيف البحيرة؟ الدومار بحيرة فيش منها. احنا طالعين إلا بخربة العدس. لا في بحيرات كثيرة يا حج. سلام سلام، جو رومانسي. أمطار شديدة. أمطار شديدة. والله جاي غير من اليوم 8/2 عام 2023. هذيك المرة 2022. سبحان الله الدنيا. هاي شارعنا، هاي قعود وين؟ على العشب. لا سيبك منه سيبك منه. قاعد بش. يا سلام. هي هذه بحيرة صغنونة. هذه صغنونة. الحين ندفع النت. هذا عقد أمان. البسه. تعالي. سيبك منه. شرادات تاكل. عارف رقم الجوال؟ معك؟ لا أنا حافظ رقم جوالي. الشوارع تقول يا رجل خاوية فيش فيها حد. معقول البرد اللي خلي الناس تلبس زي هيك؟ كيف لو كانوا في أوروبا وثلج؟ عندهم ثلج. الله وكيلكم محدش. دول الجنوب كلهم عندهم ثلج. فش إلا غزة.